ايه بس عن جد برافو عليكم، انه شو خطر لكم هالمشوار الحلو وهالقعده الرواق؟ والله لا رواق ولا شيء، طلعنا هيك طفشانين طفش. خليني اجيب لك شيء تشربي. Thank you. بعد لك هدول الشعرة. طيب ليه؟ الو. استاذ كريم، دكتورة ألما سيد بدها تيجي تشوف حضرتك. Hi طارق، كيفك؟ منيح، ماشي الحال والله. كريم بشو صفنا؟ نحن والشباب. لا ولا شيء، بس عم شوف مين اجى. ال reaction تبعه بضحك. ما قدرت امسك حالي الحقيقة. شو قصتكم انتم؟ كأنه في شي بيناتكم؟